الدرجة الثالثة هي الوفاء مع القرآن الكريم. حينما تعلم أن القرآن الكريم سيشتكي إلى الله عز وجل: يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، فكيف كان وفاؤك مع كتاب الله عز وجل؟ الحديث سيدنا عبد الله بن عمرو بن العاص قال: أوصانا النبي صلى الله عليه وسلم أن نختم القرآن كل هداية، يعني أقل شيء في ختم القرآن أن تختمه مرة في الشهر. وقال: من ختمه في أكثر من 3 لم يفقهه، ومن قرأه يعني في أكثر من 3 أيام، أقل من 3 أيام، لم يفقهه، قرأه قراءة سريعة. إذا أمر النبي صلى الله عليه وسلم واضح أن عليك أن تقرأ القرآن أقل شيء جزء في اليوم، وأقصى شيء 10 أجزاء في اليوم. كلنا جميعا يقرأ القرآن في رمضان. مضى على رمضان تقريبا 7 شهور، بمعنى أن المفروض أن الآن كلنا أقل واحد فينا الآن هو في الختمة السابعة بعد رمضان. فكل منا يسأل نفسه: ختمت كم ختمة بعد رمضان؟ ختمة، 2 3 4، بل للأسف هناك من لم يفتح المصحف بعد رمضان إلى الآن. فنقول لك أن القرآن سيشهد عليك أمام الله عز وجل وسيشتكيك ويقول أنك هجرت. وآه من شكوى القرآن، ثم من شكوى القرآن لعباد الله عز وجل. فإذا أقصى درجات الوفاء مع القرآن الكريم أن تقرأه، والدرجة الأعلى أن تتعلم كيف تقرأه. يعني أنت مثلا إذا كنت مهندس أو طبيب أو صيدلي أو فني أو عامل، كم أخذت من عمرك تتعلم هذه المهنة أو هذا الفن؟ أخذت ابتدائي وإعدادي وثانوي وجامعة ومعهد، ومن كان في ورشة ظل في هذه الورشة بال10 سنوات إلى أن تعلم هذه المهنة. ألا يستحق القرآن منك أن تفرغ له شهرا واحدا تتعلم التجويد؟ شهر فقط القرآن الكريم. تذهب إلى أي شيخ فاضل تطلب منه أن يعلمك كيف تقرأ القرآن الكريم. ألا يستحق القرآن منك هذا؟ فكر. يعني إذا كان الطب استحق منك والهندسة استحقت منك، ألا يستحق منك القرآن أكثر من ذلك؟ فعيب أن نرى كثيرا من الناس تجدوه إنسان له مكانة اجتماعية كبيرة جدا، ثم إذا فتح المصحف تجد شيئا يعني تخجل منه أن يكون إنسان على هذا القدر من المكانة من العلم والثقافة ولا يستطيع أن يقرأ الفاتحة، لا يحفظ شيء من القرآن الكريم، لا يقرأ القرآن الكريم. فإذا الدرجة الثانية من الوفاء أن تحاول أن تتعلم القرآن الكريم، تتعلم قراءته. الأمر الثالث في الوفاء أن تعلم أبنائك القرآن الكريم. لماذا؟ لأن أبنائك في ميزانك يوم القيامة، إن صلحوا نجوا وإن فسدوا والعياذ بالله هلك. فكل منا سيأتي يوم القيامة يحاسب على نفسه أولا ثم على رعيته. أنت من رعيتك؟ زوجتك وأبنائك. فإذا انتهى العبد وكان على خير، ونسأل الله عز وجل أن نكون كذلك، سيأتي الله عز وجل برعيتك فردا فردا ويسألك عن ابنك هذا يصلي لا يصلي، يحفظ القرآن لا يحفظه، إنسان على خلق غير على خلق. فأنت مسؤول عن هؤلاء. فلا تقول أنا لا أستطيع أن أفعل شيء، والله حاولت معهم مرة واثنين وثلاثة ومفيش فايدة وكذا وكذا وكذا. طيب أقول لك مثال بسيط جدا. لو جاء أحد أبنائك وقال لك يعني بعد اسمك يا والدي والله أنا عايز أجيب شركة جاز وولع في البيت، هتقول لا يا ابني كده غلط والبيت يتحرق، معلش يا ابو عشان خاطري عايز اولع في البيت، لسه اولع في البيت والله. لا يا حبيبي كده غلط ما ينفعش. تقعد تحيي عليه ولا هتمنعه بقوه؟ هتمنعه بقوه وغصب عنه. ليه؟ لان انت حاسس ان البيت ده شيء غالي، شيء قيم. كذلك لو وصل لك شعور ان دينك ده شيء له قيمه، هتخلي ابنائك يعني يقتدوا بهذا الدين ويعملوا به ويطيعوه. انما انت للاسف مش وصل لك هذا الشعور. يصلي ما يصليش مش فارقه، يقرا القرآن ما يقراش مش فارقه. اشمعنى فرق في البيت؟ لو ابنك قال لك عايز اكسر العربيه، هتسيبه يكسرها؟ هتمنعه بالقوه. اشمعنى فرق في العربيه؟ يبقى اذا المشكله في قلبك انت، ان انت مش حاطط ان الدين ده شيء له قيمه. الامر الثاني انت خايف انه يولع في البيت، لان كل اللي في قلبك ان انا البيت لو راح مش هجيبه تاني. انما برضه مش مهتم ان دينك لو راح مش هتعرف ترجعه تاني. دينك لو راح والعياذ بالله هتكون من اهل النار. فاذا لازم تتعلم ابنائك من صغرهم قيمه هذا الدين وعظمه هذا الدين، وما تقولش بحاول اقنعه مفيش فايده. لا، حاول تتعلم. اسال ناس مختصين في فنون التربيه وعلوم التربيه. طب انا بحاول اعلم ابني الصلاه مش راضي اعمل ايه؟ يقول لك طب حاول معاه بالطريقه دي، طب حاول بالطريقه دي. وتفضل تتعلم مره واثنين وثلاثه زي ما بتعمل في شغلك. انت لما تيجي النهارده تفتح مثلا ورشه،
وتشتغل فيها وتلاقي حاجه مش عارف تعملها، بتعمل ايه؟ بتقفل ورشه ولا بتبتدي تروح تسال وتتعلم وكذا وكذا وكذا؟ لو انت طبيب وجات لك حاله مش عارف تشتغلها، بتمشيها ولا بتبتدي تسال طبيب زميلك وتبتدي تقرا وتبحث وتحضر ماجستير ودكتوراه؟ اذا انت بتسعى وتجتهد وتتعلم. اشمعنى بتيجي عند الدين وتقول والله مش قادر، مش عارف، مش فايده، مش عارف اقنعه؟ اذا هذا تقصير منك انت. الصنف